اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله. اللهم اجعلنا في جميع أحوالنا محفوظين وعن الفضح أمام عبادك مستورين. اللهم لا تجعلنا نجترئ على الخطايا، واجعل هوانا فيما شرعته لنا ورضانا فيما يرضيك عنا. اللهم اجبر تقصيرنا في الطاعة وذكرنا بحب لقائك كل ساعة، واحشرنا مع سيدنا محمد صاحب الشفاعة. اللهم اقض عنا ديونا أثقلت أكتافنا وأذلت وجوهنا، فكن لنا يا ربنا لخواطرنا جابرا ولعيوبنا عن خلقك ساترا، إنك أنت الواسع الكريم يا الله. والحمد لله. السلام عليكم، يسعد مساكم. مساء الفل والرضا والرزق على احلى متابعين في الدنيا. اخباركم عاملين ايه؟ يا رب نكون في احسن حال واحسن صحه. ورجعت لكم بيوم جديد وفيديو جديد، بس يلا بينا نقول صلوا على الحبيب عشان قلبك يطيب عليه افضل الصلاه والسلام. كما نقول يدوم عزك، يدوم عزك اللي بتعملي لايك وتشتركي في القناه، يدوم عزك اللي بتكتبي تعليق حلو جو وزين. ربنا يبارك فيكم يا رب. عيلتها هتكبر بيكم وليكم، هتكون عيله كبيره جو جو، يوميات السعيد وعوايده. بشكركم على كلامكم الحلو وعلى تعليقاتكم اللي دايما بتديني طاقة إيجابية كبيرة جو جو جو. ربنا يديمكم نعمة في حياتي. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة كده، عايزاكم ما تنسونيش من دعواتكم الحلوة بالشفاء. ربنا يشفيني ويعافيني، اللهم امين يا رب العالمين، ويشفي كل مريض بيتألم. وربنا يكرمني ويكرمكم بالبيت الملك. قولوا امين، وكل من قال امين اللهم امين يا رب العالمين. تعملوا ايه يا ام مريم؟ عايزه اقول لكم دي بقت حاجات كده، التوضيبات اللي تمت في البيت. الاولانيه كده عايزه اقول لكم الباب الحديد اخدنا وقت طويل جدا، لاني لما عملنا السيراميك وركبنا رخام، يعني هتشوفوا لسه معايا الفيديوهات على على العتبه. فالباب ما بقيش مظبوط، بقى عالي مش راضي يقفل، فعايزين نكحت منه كده، نشيل منه نسويه كده شويه كله علشان الباب يقفل. عايزه اقول لكم اخواتي خدوا فيه يمكن 5 6 ساعات، خدوا من اول الليل لحد الساعه 1 2 بالليل عشان يسووا الباب زي ما انتوا شايفين كده، ويخبطوا ويرزوا عشان الباب يتقفل والباب تجل كده لان لما قعدنا نركب شلناه من مكانه، ولما جينا رجعناه كانت الارض عليت، سوت الرخام مع السيراميك والارضيه كانت عليت واتسوت، فهو عشان يركب مكانه لا ما ظبطش بصراحه. بصوا كل حاجه يعني كل التوضيب بنعمله كانك بتبداي من الصفر، كانك بتبداي من اول وجديد، لان اتكلمنا ان البيت تحت مش متأسس مش متظبط، فكان أرض، فالباب على الأرض غير وعلى عتب عادي غير لما تظبط واتعدلت الدنيا يعني. فأخد مجهود جبار، يعني مجهود كبير قوي عقبال ما تساوى، ولسه برضه عايز شوية تظابيط فيه يعني، لأن الباب الحديد ده الأساس بتاع البيت، مدخل البيت، لأن احنا كنا عاملينه في البداية كان مدخل بهاي بس كده. فالحمد لله ربنا سهل يعني، ولسه برضه بيظبطوا فيه حاجات تاني لأنه هو سنتجل، ما مش فاهمة بس المهم يعني. المهم يا بنات، سموا الله، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عايزه اقول لكم كملنا محير، وفي الفيديو ده كمان هتشوفوا معايا اول روتين يمكن اعمله بعد التشطيب ده. عملت لكم روتين كده هتشوفوا معايا ان شاء الله يعجبكم، وعملت فيديو ان شاء الله النهارده يعجبكم يا رب يا بنات كده. عايزه اقول لكم من ضمن الغلطات ومن ضمن الحاجات اللي احنا تعبنا فيها، او من ضمن الحاجات اللي احنا آه كانت كانت غلطة، ان احنا كنا المفروض بدأنا محرنا الاول، بس للاسف اللي ركب برضو من ضمن الحاجات اللي انتوا ايه تتعلموا منها تاخدوا بالكم منها يعني. بس احنا كنا مركزين، بس اللي حصل المفروض ان احنا كنا محرنا البيت الاول قبل ما نبدأ خالص تركيب رخام على السلم، ومن قبل ما احنا نركب سيراميك الحيطان. فلما جيتي انتي عشان شغاله، فلما جيتي بلغنا ان احنا مثلا كلمنا الصنايعي اللي هيركب الرخام وسيراميك الحيطان، بلغنا الصنايعي اللي هيركب مدخل البيت، بلغنا الصنايعي اللي هيجي يعمل المحاره. فصدفت ان الصنايعي اللي هيركب الرخام كان فاضي، قال له انا فاضي الاسبوع ده، جاي لك مثلا بكره يا عم. جاب المهم فاجأنا بيه، جاب الحاجه بتاعته ونزلها، قال له عشان خاطر انا بعديك متفق على شغلانه تاني فمش هينفع فانا جاي اشتغل من بكره. كنا لسه احنا ما محرناش البيت،
فبدأنا هنا كنت باوريكم مودة عشان شُفتوا ما شاء الله ربنا يخلّيها له ويحميها لي يا رب ويبارك لي فيها، كنت باوريكم مودة كده بالقطتين الحلوين يعني كنا بنحيّلها عشان نسرّح لها شعرها، هُم 3 دجاج وتاخد ال2 وترميهم في الأرض، يعني ما تفرحوش كتير زي ما أنا كده كنت فرحانة بيهم، هُم 3 دجاج وهيترموا على الأرض ما تقلقوش، ربنا يرزق كل مشتاق الذرية الصالحة طبعًا ويدّي كل محروم يا بنات، وربنا يحقق لكم كل اللي بتتمنوه، اللهم آمين ويخلّي لي بنات ويحفظهم لي ويكونوا محبين كتاب الله وسنة رسول الله، قولوا إن شاء الله آمين يا رب العالمين، وربنا يرضى عنهم يا رب ويرضى عنا وعن أمة محمد كلها، قولوا آمين إن شاء الله آمين يا رب العالمين. فنرجع بقى للبيت، فبتاع السيراميك والرخام اشتغل الأول، كنا المفروض اتفقنا مع بتاع المحارة الأول قبل بتاع السيراميك والرخام، بس هو ده اللي حصل، اشتغل بتاع الرخام الأول. النتيجة زي ما انتم شايفين يا بنات النتيجة قدامكم ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يعني، سيراميك الحيطان ما شاء الله بقى كله أسمنت، الرخام بقى كله أسمنت، ده المحارة لأن كنا لسه كان فاضل حتة تحت وكان لسه فاضل فوق السلم كله ما كانش متمهد لحد الدور عندنا والدور اللي فوق برضو، فالدنيا اتبهدلت بصراحة في المحارة، بس احنا يعني لمينا وظبطنا الدنيا وغسلنا السيراميك وغسلنا الرخام وغسلنا الارضيات ونضفناه، لان كمان كان المحارة شغالة مع سيراميك الارضية، يعني الفيديو بتاع امبارح اللي انتوا شفتوه المحارة كانت شغالة معاه. هنا كده المحارة بتاعة الدور اللي احنا كنا فيه، يعني طبعا هو كل واحد ربنا يكرمه ويرزقه، بس يعني اي حد لما يجي يعمل حاجة الظروف طبعا بتغلب على الواحد، والظروف هي اللي بتحكمك انا اقدر اعمل ايه، بس اتمنى كده من اي حد ما يستعجلش ويعمل الحاجة بتأني وصبر ويعملها بالمرة، لان بعد كده بيتعب وبيصرف عليها اضعاف ما عمل الاول، يعني إن كان عمل الاول بجنيه هيصرف بعد كده 10 و20 و50 و100 يعني. هنا زي ما انتم شايفين كده نزلنا هنا كده خلاص خلصنا محارة، في مقاطع تاني بس مش هتفتح معايا، فاضطرينا كده زي ما انتم شايفين اللي طلع يجيب السلالم من فوق لان الاسمنت بهدل الدنيا كلها، وفي اللي شغال كان على السلم، كله شغال كده على السلالم لان ما استناناش الاسمنت يمسك في الرخام يمسك في السيراميك، وعامة طلع بصعوبة ما تعبناش يعني، مسكنا المكانس ومسكنا السلك كده، نضفنا كل السيراميك يا بنات اللي كان موجود على الحيطان، كل السيراميك اللي كان موجود كل غاز الاسمنت اللي كان موجود على السيراميك الحيطان، وغسلنا وكنسنا ارضيات الرخام. عايزه اقول لكم واحنا شغالين الرخام كنا فرشين كراتين وفرشين اشوله، بس برضو الاسمنت كتير، الاسمنت اللي بيجي من المحاره كتير الجوي وبهدل الدنيا، بصوا زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله لا قوه الا بالله، الاسمنت كان في كل حته، ورغم ان احنا عايزه اقول لكم اشولت كده وعلايج اتلمت من المحاره واترمت بره يا بنات. هنا كده بصوا زي ما انتم شايفين كده، يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ابتدينا كده نشيل الاسمنت من على الارض، عايزه اقول لكم الاسمنت كده لما تقعدوا تشيلوه يا بنات غلس شويه يعني، متعب شويه وغلس شويه، ولو بات هيمسك في الرخام ومش هيبقى ومش هيبقى كويس يعني، هيتعب يعني، انت ممكن تنضفيه بس المشكله ان هو هيتعب معانا. نضفناه اول باول احسن طبعا، يعني اخدناه اول باول كده، كان الرخام الاسمنت كان في كل حته كده زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم ان في مقطع تاني بس انا مش لاقي مش فاتح معايا، بس ان شاء الله كده لو كده هبقى انزله لكم الفيديوهات اللي جايه. نضفناه من وقتها يعني بعد الصناعيه ما مشيت، نضفنا نضفنا الرخام السلم ونضفنا السيراميك الحيطان، عشان الواحد بصوا بيتلخبط يعني، لسه ما خدش يحس كده ان جو البيت بيجي ما شاء الله ما شاء الله النظافه حلوه والترتيب حلو، بيجي شكل البيت حاجه تحفه، وشكل طبعا الفيديو ينزل لكم كده بتاع النهارده، لان انا بسجل الفيديو بدري عشان عندي النت مشكله في النت، بياخد الفيديو بال 18 ساعه عشان يحمل، معرفش في ايه، مش عارفه العيب في عندي مشكله في السلك، في عندي مشكله في الخط نفسه، في مشكله تحت، في ازمه تحت، في ضغط، يعني في حاجه في الكابينه نفسها، معرفش. مشكلة ان الفيديو بياخد 18 22 ساعة عشان يحمل يعني، فانا حاليا نزلت لكم الفيديو اللي نزل ده على طول، وبسجل في الفيديو الجديد عشان يلحق من دلوقتي لحد بكرة اخر النهار يكون حمل.
فطبعا انتوا دلوقتي بتدفع حاليا كده وانا بسجل الفيديو، ان طبعا انتوا بتشوفوا الفيديو اللي نزل بتاع تركيب السيراميك. فشكل البيت ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، باجي حاجه كمان تحفه. ده لسه كمان ما اصور لكم الاوضه جوه بعد ما ركبنا السيراميك، واصور لكم شكل الدنيا كده بعد ما اتظبطت معانا. وكمان لسه كمان هتشوفوا معايا الشكل النهائي للمدخل البيت كده جولة فيه. ما شاء الله تبارك الرحمن، مرحلة وتعب وشقة بس وصلنا لنتيجة مفرحة. وكله تعبناه بدينا يعني، كل الشغل اغلب الشغل عملوه اخواتي بايديهم. الحمد لله اللهم لك الحمد، ربنا كرمنا وقدرنا نوصل للنتيجة اللي احنا وصلنا لها دي. كل ما بيقعد يعمل روتين وكل ما يجي ينضف حاجة يقول فين بقى، عايزة فين بقى، كان زماني شلت كل ده كده ومسكت المية والبريل كده وكان زماننا ظبطنا الدنيا، بس ان شاء الله ملحوقة. دعواتكم يا بنات ربنا يشفينا ويشفي كل مريض بيتألم، اللهم امين يا رب العالمين. ما تنسوش يا بنات اول تعليق مثبت لدعوة حلوة من القلب، باخد الدعوات بتاعتكم من اول تعليق مثبت، الكل اللي عنده دعوة يكتبها في اول تعليق مثبت. بمناسبة كده الدعوات، دعوة حلوة كده منكم، ربنا يكرمني كده بالملك يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. وادعوا له سهير ربنا يسد معاها من ديون ويفك كربها ويزيل همها هي واولادها ويشفيها ويعافيها يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. بصوا هنا، بصوا كله شغال. عايزه اقول لكم بصوا كله شغال. بصوا شايفين هنا مدخل البيت من جوه، بصوا كله شغال، محدش قاعد، كله شغال في البيت من بره ومن جوه. بننضف السيراميك في كل مكان عشان الارضيه وعشان السيراميك تنضف. مش عارفه، حسيت بقى انا قاعده فوق السطوح فحسيت بحاجه كده عدت من جنبي، انا حاسه بحاجه كده عدت من جنبي بس مش عارفه هي ايه، فانا موجوده فتهت معاها يعني. انا حاسه بحاجه لمستني معديه من جنبي بس هو مفيش حاجه، بس انا حسيت بحد كده معدي ماشي، مش عارفه ممكن يكون بيتهيأ لي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا، في حاجه بتنفس. لا كده الموضوع مش طبيعي. ثواني يا بنات. بصوا انا قمت قعدت سمعت صوت مرتين، بس لما عملت كشاف التليفون كده وقعدت ادور ما لقيتش حاجه، فاستعذت بالله كده وسميت الله كده، والمهم ان انا قاعده عماله اتلفت حواليا. مش مهم، انا دلوقتي مش مركزه معاكم، انتوا شايفين اللي بيحصل. تابعوا انتوا معايا الفيديو يا بنات، تابعوا انتوا معايا الفيديو عشان انا قاعده بتلفت حواليا كده. آه، حسيت بحد جنبي وسمعت صوت و ولعت النور ما حسيتش بحاجه يعني، فانا دلوقتي بدات اسجل الفيديو تاني رغم عندنا مفيش اي حاجه يعني، السطوح فاضي ومفيش حاجه، بس الواحد برضو اتوتر يعني. مش عارفه كنا بنقول ايه، بس المهم يعني هنا كنت بحاول اجيب لكم كل الشغل يعني، لان الاسمنت بيتقل وانت شغالين كده. عايزه اقول لكم السلم عدينا عليه 3 مرات لان الاسمنت بيتقل، لما بيتقل بتشيليه صعب بالمكنسه، فكانوا بيجروه كده بالمسطرين ده، وبعد كده هو التليفون عتم ولا ايوه ده التليفون، والله انا فكرت في حاجه حصلت عتمت التليفون. التليفون الاضاءه عملت الكشاف فصل تقريبا، مش المهم يعني. ايه الموضوع، العيب في التصوير فيا ولا العيب فين بالظبط؟ إيه كنت بقول ايه؟ اصل انا بحكي على حاجه دلوقتي. بحكي على ان في حاجه جنب حواليا ويعتم التليفون، فالاتنين متصادفين مع بعض. المهم يعني ممكن يكون وانا بصور، مش عارفه كنت بقول لكم. فماسكين المسطرين كده اللي انتوا شايفينه ده كده، المسطرين اللي هو بيعملوا بيه الاسمنت كده وبيقلبوا بيه الاسمنت ويسووا بيه، والحاجات دي كلها بتكون حاجه قليله. ابتدينا كده ان احنا نلم يا بنات الارضيه بتاعه الرخام عشان خاطر تنضف معايا، بس تنضف معانا. بس ما اكدبش عليكم زعلت قوي، مش انا بس، انا واخواتي يعني كده اتضايقنا قوي ان الرخام نزل عليه اسمنت، يعني كنا قلقانين يعني ان منظر احنا لسه جديد ولسه مركبينه ولسه دينا هو ما كملناش لسه السلم ولسه بنبدا توضيب وينزل عليه كل الاسمنت ده ويتبهدل البهدل ده، فكنا متضايقين شويه عليه. فخوفنا يعني ان الاسمنت يعلم في الرخام كده ويطفي اللون بتاعه يعني، لان الشغل ده اخد يعني يوم كامل كده من الصبح لحد بالليل متاخر عشان المنظر ده. كنا يعني ما عايزينش نخلي الصنايعيه تبقي شغل تاني يوم تاني يعني، اللي هو لا خلصوه النهارده عشان السلم وعشان المنظر ده وعشان مدخل البيت كله كان متبهدل، وكان الاسمنت يا بنات فراشك في كل حته في كل مكان كده مترجح ومتبهدل ومبهدل الدنيا كلها.
فخلاص كده يا بنات زي ما انتم شايفين ما شاء الله لا قوة الا بالله. شلنا الاسمنت من على الحيطان بتاعت الحيطان، وشلنا الاسمنت من على الرخام كده، نضفناه كله كده وعبيناه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. ونضفنا المدخل تحت زي ما انتم شايفين قدامكم السيراميك. آه، التاني برضو عشان خاطر ايه هنمسح بقى الارضيه وايه وتنضف معايا. عايزه اقول لكم السيراميك بتاع مدخل البيت ما شاء الله يا بنات تحفه تحفه. يعني سهل في كنسه. طبعا غير الاول كانت ارضيه. في النظافه بتاعته بشويه ميه، لا ما شاء الله فرق كتير جدا على فكره، فرق يعني. الحمد لله على كل حال. البيت نور شوية تعب، بس زي ما قلت لكم لما الفرحة منسيانا التعب والإرهاق والمشقة اللي احنا عايشين فيها. يعني أيوة عايشة معاهم أهو، بصحى بدري للصنايعية وبقعد معاهم وبقعد أقول لهم سو يعني برضو أيا كان. أما بيبقى في حاجة بيبقى البيت كله متوتر، حتى اللي مش بيعمل حاجة برضو بتلاقيه صاحي وجلجان معاهم. بتلاقي البيت كله في توتر كده، في حالة حرب في البيت. وعايزه اقول لكم لما يجي وقت النوم تلاقي الكل استرسل راح نام يعني، والصحيان تلاقي كله صح مع بعض، برغم اللي مش يعمل حاجه الصحيح. انا مش بعمل حاجه خالص الصبح، ومع ذلك برضه بقوم بدري معاهم. اساعدهم في اي حاجه، يعني اي حاجه بسيطه كده ان انا اقدر اعملها بعملها، سواء اكل شاي، ايا كان يعني، ايا كان اي حاجه في اي حاجه يعني. خلاص كده الحمد لله اللهم لك الحمد. انا اتنهدت التنهيده اللي اتنهدتها دي، ان الحمد لله ان الرخام نضيف يعني. ف كده خلاص خلصنا. وكويس جو انهم صوروا لي كده يعني، كويس جو انهم عرفوا يصوروا كده. تعالوا بقى مع بعض يا بنات كده هنعمل سمك المكاريل. هتعملي السمك المكاريل؟ جايبه لكم النهارده طريقه للسمك المكاريل حلوه جدا. كانوا واخدين التليفون بيصوروا بيه، وكانت الخلطه دي بصراحه عملتها واختي كانت عندنا، ام جوجو. ربنا يخليها لنا ويحميها لنا يا رب ويبارك لنا فيها وتخوي بناتها يا رب، اللهم امين. كل من قال امين اللهم امين يا رب العالمين. جالت الطريقة دي جالتها لها عليها حماتها، وبصراحة ربنا طلعت يا بنات تحفة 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 ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. عملت ايه بقى؟ هي طبعا كانت غسلت السمك ونضفته. هنا جابت بصلتين 3 كده وكام طماطمايه وجرنين فلفل، وحطت كده حبة زيت صغيرين وحطيتهم على النار. ادت تشويحة للبصل والفلفل والطماطم مع بعض الأول على النار كده، لحد ما انت شفتوا البصل بتاعي محمرش، لا البصل بتاعي دبل معايا وتكرمل كده وطاب ما يبقاش ني. عشان البصل والطماطم اللي احنا بنعملها في السمك المكاريل في الفرن بيبقى البصل لسه ني جديد، مش بيبقى مستوي. وحطينا هي كده طفت النار، احنا كده كنا طافيين النار. وراحت نازله كده في الخضره دي، عشان بصوا امي عندها شويه خضره في الفريزر مخزناهم. لما بيكونش في خضره مثلا او محدش اشترى لنا خضره او في البلد ما عرفوش يجيبوا لنا خضره، بتروح امي مطلعه منها. بس انا عموما يعني الخضره طازه افضل. لو انت عندك حبه خضره كده شبت بقدونس خضره زي ما يكون كده اعمليهم. وبعد كده راحت كنا عاملين راس توم كبيره كده حلوه، توم حاطين كزبره وحاطين كمون وحاطين توم باودر بصل باودر. البهارات اللي انت عايزه تحطيها، بهارات سمك مش عارفه ايه اللي انت عايزاه كده. التوم حطيناه ما حطيناهوش على النار، حطينا التوم بعد ما طفينا، لان احنا التوم بتاع السمك احنا عايزينه ني، مش هنسويه ولا اي حاجه خالص. احنا بس سوينا البصل والطماطم اديناه صدمه كده. وبعد كده يا بنات نزلنا وطفينا النار، نزلنا بالثوم بتاعنا العادي وتوابل السمك بتاعتنا العاديه جدا، وعصرنا الليمون اللي انت حابه تحطيها والتتبيله اللي انت حابه تحطيها. جلبنا كده الخلطه بتاعتنا، وكنا غسلنا السمك غسله حلوه جو جو. وكان عندنا برضو سمك مشاط اللي هو البلطي برضو حطينا، تبلناه بنفس الطريقه برضو وحطيناه. انزلي طيب. جلبنا كده التتبيله بتاعتنا مع بعضيها وهي على البوتاجاز. بعد ما طفينا النار عادي هتشيليها على البوتاجاز، تطلعيها على الرخامه زي ما انت حابه يعني، تعودي على الارض زي ما انت عايزه. وابتدينا كده ان احنا نتبل السمك بتاعنا. الله اكبر. حبوسي من ده. حاضر. أنا حبوسة. ماشي. ليه عندي لا؟ كان. ربنا يحقق لكم كل اللي بتتمنوا يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. رددوا الاذان وادعوا، لاني سبت الاذان بناء على متابعيني اللي قالوا محرومين من صوت الاذان يا ام مريم كنت سبتيه.
بس بابا يعني انت عم انا مين اخلص ونمشي يعني، اقعدي عشان اخلص. قول لابوك ماشي قول لابويا. الاول ماشي اقول لابويا الاول. ابو قولي لابوك الاول على ابوها، عشان بس تبقوا مركزين على جوزي. جوزي ابويا، وتقوليش بابا. هم بابا وانا ابوكي ابويا. هقول يا لابويا حاضر. بابا اقول لابوها عشان نمشي باي. يا بابا طب خلاص يا فرحه. بصوا كده زي ما انتم شايفين يا بنات، تبلنا السمك بتاعنا اهو بالشكل اللي انتم شايفينه. عايزه اقول لكم الخلطه دي يا بنات جربوها، تحفه. طعمها حته تاني خالص، ملهاش حل ملهاش حل. احنا دخلنا السمك الفرن، سويناه في الفرن بالانبوبه، مش فرن البوتاجاز المتاح والموجود عند امي يعني. وتتبيله ما شاء الله. بصوا كده الباقي اللي عايزه بقى تكتري منها كتري بقى، كتري وضعفي منها لان طعمها تحفه. يعني انت كتري من التتبيله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. الطعم في حته تاني خالص، طعمها يوديكي في حته تاني يعني. دول كانوا سمكتين كده زي ما انتم شايفين، بلطي. فرحت قلت لاختي، قلت لها لا تعالي نحطهم في الفرن هيبقى طعمهم احلى، لان ما شاء الله كبار ومليانين لحم، فطعمهم في التتبيله هيبقى حلو. هو ده اللي فعلا اللي حصل. حطينا التتبيله في قلبهم، وحطينا التتبيله برضو كده من فوق عليهم كده. طعمهم حلو حلو يعني ما شاء الله. عملنا كده صينيتين محترمين ودخلناهم الفرن يا بنات بالهنا والشفا لكل اللي كلها ان شاء الله. ولا حول ولا قوه الا بالله. برضو ده كان من ضمن اليوم الاكل بتاع الصناعيه اللي هم شغالين. زي ما قلت لكم لما بيبقى في فرح بيبقى يعني بتبقى فرحه، فالناس كلها بتعمل اللي بيقدرها عليه ربنا بتعمله يعني. حطينا رشه زيت كده على كل صينيه كده، رشه زيت بسيطه زي ما انتم شايفين يا بنات. جربوا التتبيله دي وقولوا لي ايه رايكم فيها، ولو بتعملوها بطريقه تانية برضو اكتبوا لي في التعليقات. ولو انت اول مره تشوفي قناتي قولي من اي بلد بتشوفيني عشان كل عيلتي نرحب بيكم. يا رب الفيديو يا بنات يكون عجبكم. وعايزه اقول لكم رشينا كده من فوق على رشه كمون صاحي، وده بحبه جدا انا يعني. قلت لاختي رشي كمون صاحي عليه كده تحفه. وعصرنا ليمون عليه كده من على الصينيتين كده من فوق، عصرنا ليمون. وكنا تعبانين في الليمون اخضر كده وصغنن فكان مطلع عينينا. ده الشكل النهائي كده معايا يا بنات. خلاص كده ودخلناهم الفرن. ده الشكل السمك بتاعي. يا رب يا بنات يكون عجبكم. بسم الله ما شاء الله، حول ولا قوه الا بالله. عايزه اقول لكم شكله كده وطعمه تحفه. بالهنا على قلوبكم يا رب، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. يلا بينا نقول دعوه حلوه من القلب، دعوه حلوه من القلب لكل عيله الصعيد وعوايده، بالستر والصحه وراحه البال ورزق يتعجب ليها للسما والارض. ربنا يرزق كل مشتاق، ربنا يطعم كل محروم، ربنا يديكم ويرضيكم ويفتح لكم ابواب الرزق الحلال. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا ما لحقتش اقول الدعوات بتاعتكم، بس ندعي لام سلمان بالصحه والستر وراحه البال ورزق يتعجب ليها للسما والارض. ندعي لمنى ربنا يكرمها بالزوج الصالح ويعوض عليها. ندعي لابو احمد مريض سرطان ربنا يشفيه ويعافيه ويشفي كل مريض بيتالم. اللهم امين يا رب العالمين. ندعي لمتابعة ربنا يكرمها بالحمل. ندعي لأسماء ربنا يفك كربها ويزيل همها ويجعلها صالح ويرحم والديها. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، واسيبكم في رعايته وحفظه مع فيديو جديد مع